السلام عليكم. النهارده هنعمل الباستا فلورا او تارت المربى بطريقه سهله قوي ومكونات موجوده عندنا في كل بيت. يلا نسمي بسم الله. معانا بيضتين، عليهم معلقه صغيره فانيليا، هضربهم كويس قوي مع بعض. يا ريت تشجعوني باللايك عشان اقدم لكم كل جديد. هضيف عليها نص كوبايه سكر بودره، ممكن اضيف كوبايه حسب ما بتحبوه. انا عشان هحط مربى مش هزود السكر، يعني حاطه نص كوبايه سكر بس. وهخلط بقى مع بعض كويس قوي لحد ما السكر كده يختفي. هضيف عليهم كوبايه زبده مذابه او سمنه. اعملي المقادير بتاعتي والطريقه بتاعتي كده وهتطلع معاكي حلوه قوي زي اللي اهالينا كانوا بيعملوها زمان، هتطلع تحفه. هضرب بقى مع بعض كله كويس كده. هضيف عليهم 3 كوبايات من الدقيق متعدد الاستخدامات، هنخلهم كويس قوي وهضيفهم بالتدريج كده واحده واحده. هحط لكم في اخر الفيديو اشهر 10 حلويات عملتهم، عايزاكم تقولي رايكم في الكومنتات. هخلط كده واحده واحده، ممكن استخدم مضرب كهرباء. هلم العجينه كده بايدي، مش هعجن عشان ما يبقاش في العجينه عرق، هلمها بايدي كده. هضيف عليها معلقه كبيره من البيكنج باودر وذره ملح. هخلط بقى مع بعض كده لحد ما تلاقيها اتكونت معايا عجينه كده بالشكل ده. هاخد التلت اخليه على جنب عشان هحطه على الوش، وتلتين العجينه هفردها في صينيه، هدهنها زبده وهفرد فيها العجينه، هتتفرد معايا بكل سهوله. وهعمل حرف كده في الصينيه عشان المربى ما تتحرقش معايا لما تدخل الفرن. هعمل حرف كده للصينيه بالعجين. انا عايزاكم تجربوها هتعجبكم قوي. ممكن تدوها لاطفالكم في المدرسه، ممكن تقدموها للضيوف، ممكن تفطروا بيها مع كوبايه شاي بلبن او فنجان قهوه كده. طعمها بيبقى تحفه، هتعجبكم قوي. هضيف عليها مربى فراوله قطع. لو حابين المربى تبقى كريمي ممكن تضربوها في الخلاط. ممكن تستعملوا اي مربى بتحبوها، مربى تين او مربى برتقال او مربى مشمش. وهفردها بالشكل ده. طعم المربى بيبقى تحفه فيها. هقطع الجزء التاني بالقطاعة كده على شكل قلوب، ممكن على شكل نجوم، على شكل دايرة، في اشكال كتير. ممكن اعملها بخطوط طولية، اقطعها بالطول كده واحط خطوط طولية وعرضية على المربى كده. ممكن احط الجزء ده في التلاجة يجمد شوية وابشره بالمبشرة واحطه على الوش. ليها كذا شكل بيتعمل، بس الشكل ده تحفة قوي. بصوا شكل القلب عامل ازاي. وهعمل شكل دايرة احطه في النص. وبقية الحتت اللي بقت عندي هقطعها كده اوزعها بين القلوب كده وحوالين الدايرة بالشكل ده. وهدخلها على فرن متسخن على درجة حرارة 180. اول ما تاخد لون من الجناب كده هروح مشغلة الشواية على طول عشان تاخد لون من الوش. بصوا طلعناها من الفرن شكلها قمر، روعة. صحتين وهنا.